الخير، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. مرحبا بكم معايا في فلوق جديد عندي على القناه. كالعاده غادي دوزو معايا النهار كامل من الصباح حتى الليل ان شاء الله. وخا الصباح صراحه غطيت لكم شويه باسكو تيكون عندي بزاف ديال الحوايج ما يتقداو، دير هادي دير هادي دير هادي، وشويه كنكون مدروكه مع بيبا ايضا. كنبغي بلوس نتكونسونطرا معاه في الصباح، حيت هاد الوقيته هادي اولا هاد لا بيريود هادي كنتكونسونطرا معاه بزاف في الصباح وفي الليل سورتو، باش يبدا يحاول يدير ليا لي نوي ديالو. باسكو 3 فوا باغ نوي تنفيق معاه، نعطيه البيبون ديالو، نبدل ليه كلشي. بور لي بيرسون اللي سولوني علاش ما كنرداش طبيعي، موضوع اللي ما كنتش كنحمل نهضر عليه نهائيا، حيت انا من ضمن الناس اللي كنت فريمون باغا نرضع طبيعي وما كتبش الحمد لله. على كل حال في لافون ديرني فلوغ جاوني بعض التعاليق، علاش ما كترضعيش ولدك، علاش ما كديريش هادي، علاش ما كديريش هادي، زعما بحال انا راني جو لو في اكسبري ولا باغ شوا. سي با باغ شوا، وحتى الناس اللي دايرينو باغ شوا اولا بغاو يعطيو البيبون لولدهم، هذاك الشيء سوقهم، كتبقى حريه شخصيه لكل واحد. موضوع جيسبر انه يتسد هنا. بون بالنسبه لي انا غير باش تفهموا، بالنسبه للناس اللي سولوا بوليمون وجونتيمون، هذا جواب لكم. دونك فوالا علاش ما كنرضعش سيتي بلو فور كو موا. انا زعما اللي بكيت وتفقست وتعصبت فاش مشى ليا الحليب، مي الحمد لله في الاخر تامني بقدر وقضاء الله. خصكم تعرفوا ان لو فيت ديال انني نوض نوجد ان بيبون في الليل ونعطيه ليه ونسخن الماء، وهذا راه سي بلو دور على انك تعطيه لو سان فاسيلمون في الليل وراه ناعسه هو كيرضع حداك. دونك فريمون شويه صعيبه باش كتعطي ليه بيبون، راه سي با فاسيل. دونك جيسبر ان هذا السوجي يتسد هنايا وما نعاودوش نجبدوه مره اخرى، باسكو فريمون تيضرني ومازال لحد الان ما تنقدرش نهضر عليه بزاف، حيت فوالا ما تيلمون كنت دايره في راسي انني غادي نرضعو رضاعه طبيعيه وبروغراميت بزاف ديال الحوايج، كو في الاخر ما عرفتش. ما غون ديسيبسيون مشى ليا الحليب ولا ليا القيح وفوالا. دونك بون سوجي كلو. دونك فوالا غادي تمشيو معايا النهار كامل كما قلت لكم. ما بديتش معكم من الصباح يعني تكونسونطريت شويه مع ايلان. بون فطرت، ما صورتش لكم الفطور، بقيت مع ايلان ردعتو لعبت معاه شويه، باسكو دابا بحال بدا كيشوف كيتبع الحركات، راكم عارفين. فوالا كيخصو يعيش شويه باش كيدير ديك لا سيست ديالو بروفوند، ما يبقاش يفيق ليا شاك 15 30 مينوت. دونك فوالا دابا ديريكسيون لا كويزين، راني جمعتها في الصباح. غادي نوجدو ان برغر ان شاء الله للغدا، واحد لا غارنيتور اللي شويه سبيسيال. بون كل واحد كيدير لا غارنيتور اللي كيبغي، مي انا فريمون هاد لا غارنيتور كتجي بنينه بزاف بزاف بزاف. اي فوالا دونك نتلاقاو في لا كويزين باش نوجدو البرغر ديالنا انصامبل. رetour لا كويزين. انا وجدت لي زانغريديون. فوالا دونك وجدت لي زانغريديون ديال لا بات. غادي نبداو اول حاجه بلا بات، باسكو كتاخذ شويه ديال الوقت باش تخمر. اللي خصكم تعرفوا ان ما غتحتاجوا لا عجانه وما غتحتاجوش دليك، فريمون اذا تخرج فريمون مقطنه، ولو برغر ديالكم تيجي خفيف بزاف، يعني ماشي داك الخبز اللي كيكون مطقص. انتم غادي تشوفوا، جربوا الوصفه، واللي جربتها ترد عليا في لي كومونتير اولا تبارطاجيها معايا في لي ستوري في انستغرام، باش انا كومسا نعاود نغوبوستيها عندي. وما تنساوش تابوني على لو كونت ديالي ديال الانستغرام. اليوم بارطاجيت معكم با مال دو تروك صراحه اللي كتسولوني عليهم هنايا سور يوتيوب، مي فاش كنكون مجاوبه سور انستغرام تنحاول هكا شويه نيكيليبر داكشي اللي هضرت عليه في يوتيوب ما نهضرش عليه في انستغرام اي فيس فيرسا. دونك فوالا ليتس جو بور لا روسيت ديال لاباط. اول حاجه غادي نحتاجو هو 500 غرام ديال الدقيق، معلقه كبيره ديال الخميره بودر، نص معلقه كبيره ديال الملح اولا معلقه صغيره ديال الملح، معلقه كبيره ديال السكر سنيده. هنا غادي نخلطوا هاد المكونات الجافه اللي درنا. هنا غنزيد معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، غنزيد بيضه وحده، وغادي نزيد 250 مليلتر ديال الحليب اللي يكون شي شويه دافي ما يكونش بارد. وهنا غادي نحاول نجمع هاد المكونات كامله مع بعضياتها. انا في الاول درت 250 غرام ديال الدقيق، عاد درت المكونات ديال السوائل. دونك دابا من بعد هذا الخليط هذا غادي نزيد 250 غرام ديال الدقيق، يعني في
الكميه كامله ديال الوصفه عندنا 500 غرام ديال الدقيق صافي. وغادي نبدا نمزج المكونات حتى نحصل على اون بات. الوغ هنا غادي نزيد 75 غرام ديال الزبده اللي تكون في حراره المطبخ. فوالا، وغادي نحاول هكا نبقى نخشيها في هاد العجين ديالي، و نعاود ندلك. ماشي غادي ندلك غير بما تدخل ديك الزبده مزيان في لاباط ونحبس. ها هو العجين ديالي. غادي نردو لهاد الاناء وغادي نغطيه بابي اليمونتير باش يخمر ويضاعف ليا الحجم ديالو. لو طون اللي غتخمر ليا ديك لاباط ديالي غادي ندوز هاد المعينات باش ما هذيك الكفته بور البرغر اللي جبتها الصباح باش الكوزينه ما تروونش ليا. دونك فوالا، يدهنا ويدهنا باش في الاخر كنجلسو ناكلو في خاطرنا الكوزينه نقيقيه. جبت معايا ايلا لا كويزين باسكو فاق عطيتو البيبرون ديالو بما خمرات ليا لاباط. دونك فوالا باش يبقى حدايا راني جبتو هنايا. فوالا هي لاباط تضاعفات في الحجم ديالها. دابا غادي نحاول غير نخوي منها داك الهواء اللي تيكون فيها، وغنوريكم الطريقه كيفاش غادي نديرو لي برغر ديالنا. بون نديرو غير هكا باش يخوى منها شويه داك الهواء. غادي نخدموها شي شويه بيدينا، ماشي ندلكوها غير باش داك الهواء يخوى، باسكو تيكون فيها تتكون منفوخه كامله. صافي هنا غادي نحاول نقطعها لقطع متساويه. بون على حسب نتوما واش تبغوهم كبار صغار. انا غادي ندير شويه من كل شيء. وي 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 tu veux m'aider روحي اختيطه؟ tu veux m'aider تجي تعاون مامي؟ فوالا دونك هنا غادي نحاول نشكلهم كويورات. ونحاول ما نخليش هاد التشققات هادو. فوالا بحال هكا صافي. غادي نجيب لاطا اللي غندير فيها بابي كويسون ونحطهم. غنحاول نحطهم متباعدين باسكو مازال غادي يزيدوا يخمروا ليا. ولا غادي نكمل على هاد الطريقه الكماله ديال لاباط ديالي. بون فوالا هي لاطا الاولى درت فيها 5، درتهم باعدين شويه كما قلت لكم حيت مازال غيتنفخوا ويخمروا. وهذه لاطا الثانيه حتى هي درت فيها 5. غنزيد نبعزهم هكا واحد شويه حيت مازال فاش غادي يخمروا نخلي لهم لاسباس فين يزيدوا يتنفخوا شويه. فوالا غادي نخليهم تقريبا واحد 20 حتى 30 دقيقه في وسط الفران باش يزيدوا يخمروا ليا شويه. وعاد ابخي نجي باش نوريكم شنو غادي شنو كدير القطيطه. فوالا لي شيغي هما لي برغر ديالي من بعد ما خمروا. فوالا هذه راه صغيره قلت لكم درتها في الوسط. انا درت بيضه ومعلقه كبيره ديال الحليب باش ندهنهم هكا من الفوق.
بون انا هنايا غادي ندير البافو. بغيتو ديروا زنجلان ولا هذا بون كيبقى لكم الاختيار. نجي ندردر عليهم هكا من الفوق. صافي ومن بعد نخشيهم في الفران. بالنسبه لدرجه الحراره كما قلت لكم ما بين 160 و 180. غندير انا 170. غادي نشعل الفران من الفوق ومن التحت وغنتسناهم تيطيبوا ليا. بالنسبه للكفته كل واحد كياسيزونيها كيفاش بغا. انا غادي ندير فيها شويه الملحه، بزار، كمون، تومه بودر، وشويه ديال البصله بودر. صافي نخلط المكونات كامله مع بعضياتها. بون هنايا درت الكفته، درتها شويه كبيره باسكو راكم عارفين تتجمع. وهنا اللي كيعجبني ندير ليها هو لا شابلور من الفوق ومن التحت، عاد نديرها تقلى. لي شيري هما لي بان برغر ديالي خرجتهم من الفران. فوالا كيفاش تيجيو، شوف شحال مقطنين خفافين، مكيجوش مدقسين ولا شي حاجه. بون غادي نخليهم يبردوا شي شويه كوميم. هادي صغيره هادي بوغ ايلان. فريمون تيجيو هشاشين. غير جربوا هاد الوصفه ما غاديش تندموا عليها. انا قطعت الخضيره ديالي كما شفتوا الطريق، راه وريتها لكم في لا فيديو. فليفله، كورجيت ومطيشه حتى هي غادي نقطعها دويورات. بعض المرات كندير لوبيرجين، شنو سميتو، الدنجال. الدنجال حتى هو بعض المرات كنديرو معاهم شويه الملحه، البزار والثومه بودر، وكنخشيهم في الفران باش كيترخاو ليا شي شويه، وكنديرهم في لا غارنيتور ديال البرغر ديالي. دونك هادشي اللي غندير دابا. لو طون لي طاب ليا لاطا الثانيه، البطاطا حتى هي غادي نخشيها مع الخضيره في الفران، ونتلاقاو بوغ لو مونتاج ديال البرغر ديالنا. عرفتوا ابين ساليت معكم لا غوسيت ديال البرغر. ايلان بدا كيهرني شي شويه، حيت طاب لي شي ساعه حتى شي شويه، ونحاول نعسو. عاد ابخي نوض لهاد الكوزينه اللي مقربله فريمون مقربله، دورتكم بها غادي تدخلوا. دونك غادي نمشي نعس ايلان. وبور لو مونتاج ديال البرغر حتى يقرب يجي عندنا، عاد غادي نبدا نمونطيه باش ابخي كندخلوا في الفران يسخن وكيجي سخيخن. دونك غادي نمشي وعندي واحد لا فيديو حقا خصني نحطها لكم اليوم. دونك غادي نعس ايلان نسرح شويه وميم طون ندخل ديك لا فيديو، ونعاودوا نتلاقاو في لا كوزين باش نجمعها انصومبل. شكون اللي غادي نقيوه؟ شكون مامي؟ مامي ضحكه، كتضحك مع مامي، كتضحك مع مامي. الله الله الله، يا لا لا ضحكه. الصغير ما تينا مامي. بونجور بونجور. C'est vous? Tu as aimé mamie?
Regarde ici, regarde. Pouh, pouh. Oui. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache. From the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. Hey, you made me a believer, believer. Pain, I let the bullets fly, I let them rain. My luck, my love, my God, they keep pain. My soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the نيكل ساليناها. نجي دابا باش نستغيزي هاد لي بيبرون واحد لي سوسيت وتيتين. شوف باغا نسولكم على شي حاجه. بور لا ستيريليزاسيون ديال لي بيبرون، وحده كانت سولتني شحال مره كنستيريليزيه. في الاول كنت كندير اون سول ستيريليزاسيون بار جور، ومن بعد فاش مشيت عند البيدياتر قال لي لا خاصك تبقاي ديري ابري شاك يوتيليزاسيون تستيريليزي كلشي. ستاتيغ الماتريال اللي خدمت بيه. وشكون اللي كان هضر معايا دغنيا إشراق قالت لي لا في لوروب ما بقاوش كيستيريليزيو، دونك ولاو تيقولوا لهم ما تبقاوش ستيريليزيو، استعملوا ان برودوي د لافاج ديال هكا ديال لي بيبون بحال هذا اللي وريتكم ديك المره، هذا لو ليكيد فاسيل بو بيبرون تيتين وداكشي، ويتصلوا بالمطايب وتخليوهم حتى ينشفوا. ضغط دابا ما بقيتش كندير صراحه ابري شاك يوتيليزاسيون باسكو ديجا عييت، كتجيك صعيبه بزاف حيت ابري 2 3 زور بون على حساب لو ريتم ديال شاك بيبي كيخصك تستيريليزي. وليت كندير دو ستيريليزاسيون بار جور، وحده في الصباح فاش يلاه كنفيق، وحده دابا سادير في لابري ميدي فيغ لو كو دو 16h 16h30 17h بحال هكا كندير اون دوزيام ستيريليزاسيون. دابا والله الا ضغطيت ديتموا ان كومونتير نتوما شنو كديروا، شحال واش كتستيريليزي او با، سي وي كومبيان دو فوا بار جور. والله الا جو سوي تري برونوز حيت قلبت شويه على هادشي ديال ستيريليزاسيون، كل واحد كيرغب الغاد، كل واحد شنو تيقول وهادشي كيدوخ. بون بور لو مومون غادا في لو ريتم ديال دو ستيريليزاسيون بار جور. فوالا دونك غادي نغسل هاد البيبرون هذا، الاخرين غتستيريليزاو، وهاد تيتي ما فيني واحد لاقه واحده اخرى ديال البيبرون تاعي. بون باش نقلب عليها ونمشي. غادي نبداو في المونطاج ديال البردغ ديالنا. شوف كيفاش كيجي خفيف.
الوغ بوغ لي صوص كل واحد فينا شنو تيبغي. انا غندير المونتاج ديالي وعندنا تيدير ديالو باسكو مكنبغيوش نفس الحاجه. انا كنخلط لا مايو مع هاد صوص برجر ديال امورا. كندير فرomاج شيدار. هاد الفرomاج هذا اللي خديت هاد المره هادي ما عجبنيش بزاف حيت ما كيذوبش، ما عطيش كفيته ديالي. فوالا هي فوقها شويه، فوقها ما دابتش كاع نهائيا. وهنا غندير الفلافل ولا كورجات. فوالا نخشي شويه سخن في الفران باش يتكرمل ليا. بون قلت لكم غادي نمشيو نديرو لي كورس. فينالمون غير عندنا اللي مشى حيت ايمن كان ناعس لو طون فاش عيط ليا عندنا ما بغيتش نخسر ليه نعاسو. صافي صيفط ليه لا ليست ديال لي كورس هو اللي دارهم. باقي كاع ما شفتو شنو جاب، يلا غادي نكتشف دابا معكم. وفينا المود ديال الجو صراحه باسكو راه قبيله فين كاينه البرجر. اول حاجه طارطو فريز، كتسطي هاد لا طارطو فريز ديال المرجان اللي سوبر بون، وديك لا كريم باتيسير اللي تيديروا فيها لداخل فريمون جيده بزاف. نجيبكم حدايا. بون هنايا توست هادو ديال بيمبو زوينين بزاف ورطبين. جاب هاد لي بان سويس لي واعرين بزاف. ديما كنقول لكم هادو ديال المرجان رائعين وبعد المرات ما كنلقاوهمش اغلبيه ديال الوقت. بون هادشي ب 22 درهم. خبيزات بور الفطور، شيبس، الياغورت، كزبره معدنوس. ما تسولونيش علاش كناخذ دابا الخضره من المرجان، حيت ما عنديش الوقت وما عنديش اللي يشد ليا ايضا باش نخرج انا نتقدى من حدايا. وفاش لو طون الوقيته اللي تخرج فيها عندنا تيكون ديجا مشى الحال. دونك فوالا اوني اوبليجي بارفوا نتقداو من تما داكشي اللي يكون خاصنا بوندون لا سيمين. مي سينون زعما هكا لي غروند كورس ديال الخضره لي فروي داكشي كنديرهم في لي ويكاند. هنا عندي بطاطا لا دان فيمي باسكو غادي ندير دي بات كاربونارا لو سوار. دابا شي شويه نيس غادي ندير ديجا لي بات يتسلقوا. نكملوا. هنايا عندي فرomاج غابي البيست كاندي. راكم عارفين اني كنحماق على هاد لي بونبون هادو، هما كيساليو كل عام يجيبوهم بعدنا. هنا الفرomاج ديال جيرفي، هذا راه ديما كنشكروا لكم زوين بزاف، بريسك بحال الجبلي مي ميو. الخل البيض حيت سالا ليا، لا موطارد، الطحين باسكو قرب يتسالي وخفت لا يخصني هكا بوندون لا سيمين. هادو غير دي بيتيت كورس اللي كيكونوا خاصيننا سورتو هكا او كور د لا سيمين كوا. دونك هذا صوصيس ديال البولي هذا كيعجبو. فرomاج شيدار حيت هذاك قبيله اللي درت في البرجر حالته ما حالتوش، عرفتي ما بغاش يذوب كاع نهائيا.
هذا سميتو جولد، هذا ديال الشمال، هذا خدام من طنجة، من هذوك اللي كيبيعوا السلعه ديال الشمال وداكشي. مي خايب بزاف هذا، خاطر سوا اور بلون ولا تا بريزيدون. نورمالمون صحابي جاب بريزيدون خطير جدا حتى في لوغو ديالو، وفاش كديروه على شي حاجه سخونه هكا كيولي فوندون. هذا كيبقى مكنزز، راكم شفتوا قبيله في البرغر والله ما بغا يذوب. صافي هنايا الطون جولي كالعاده. هادي لافوكا يمكن لافوكا صافي. وهاد لا هولنديز هادي الفرماج طاختيني صافي. دونك غادي نرد لي كورس لبلاصتهم وعاد نبدا نوجد لي بات كاربونارا ديالي. دونك خليكم معايا. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the safe, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache. From the pain, taking my message, from the veins, speaking my lesson, from the brain, seeing the beauty through the بون. هنايا لي بات ديالي راه تسلقوا نورمالمون، صافي نمشي نصفيهم. وفي هاد المقيله درت اون بتيت اشالوت محكوكه مع جوج فصوصه ديال الثومه، وغنزيد هنا 3 شامبينيون فري. صافي راه درت ديجا شويه ديال الملحه في الاول، غادي نخلي غير هادو ينزلوا شي شويه، عاد ابري غادي نجي باش ندير لا دانت فيمي ديالي و لا كريم فريش. صافي باين بعد ما تشحاو ليا هاد السيلو لي شامبينيون ديالي، غنضيف لا دانت فيمي. هنا غنزيد لا كريم فريش، انا غنستعمل هذه حتى هي كنت خديتها من الشمال، فيها 200 ml. نديرها كلها هنا. كنزيد شويه ديال الزعتر. شويه ديال الفرماج صافي. وغادي نخلي هادشي تيعقد مع بعضياتو، غير تعقد ليا هاد لاصوص تولي شي شويه عاقده، وغادي نزيد عليها لي بوط ونخلط كلشي. هاد لا جورني ندير لي كالوري انا من البرغر لي بات والليل. نقدر نضرب شي طريف من ديك طاختو فريز. صافي ها هي لاباط لا كريم كيفاش عقدت ليا. هنا غنزيد لي بات ديالي صافي، نخلط كلشي اي اون سير. فوالا هي كيفاش كتجي فريمون، جات بنينه. دابا ضربت واحد 2 فرشيطات. دونك فوالا هي كيفاش كتجي فريمون، جربوها ما تندموش عليها، و سي سوبر رابيد اون 10 مينوت. زعما تقدروا لو طون اللي تسلقوا لكم لي بات كتلقاو ديجا ديك لا كريم ديجا موجوده. اي فوالا دونك انا غادي نختم معكم لو فلوق هنايا، ونتلاقاو في فلوق جاي ان شاء الله. غرو بيزو اي باي باي.